هعمل لكم صينيه فراخ بالبطاطا. تعالوا نشوف مقاديرنا. الاول عندي اول حاجه معلقتين كبار زيت زيتون، عندي اربع حبات طماطم هنفرمهم مع بعض دلوقتي متشال قشرهم، عندي حبه بصل مفروم، ثلاث فصوص ثوم مفرومين، معلقتين قرفه، معلقه بابريكا، ملح، فلفل، فرخه متقطعه اربع ارباع، اتنين معلقه اوريجانو، وعندي اتنين بطاطا متقطعه مكعبات بعد ما شويتها في الفرن. طيب انا كل اللي عملته زي ما قلت لكم ان انا شويت البطاطا في الفرن عشان وقت البرنامج وقطعتها مكعبات. اول حاجه عايزين نعملها صوص طماطم هنحطه على الفراخ نتبله بيها قبل ما ندخله الفرن. فهنحط الطماطم اللي احنا شايلين قشرها، على معلقه ملح ومعلقه زيت زيتون، وهنضرب الخليط ده صوص الطماطم بتاعي اللي هستعمله دلوقتي. هنحط نقطة أو معلقة صغيرة زيت زيتون على النار عشان احنا حطينا اوريدي كمان صوص الطماطم، وهنزل البصل احمره هو والثوم. دايما زي ما قلتلكم بحط على البصل الملح على طول عشان ما ياخدش وقت طويل على ما يتحمر. ندي البصل تقليبة كده مع الزيت، وبعدين هنزود عليهم التوم. محتاجين نزود شوية صغيرين زيت التوم كمان، معلقة صغيرة. أول ما البصل بتاعي يبتدي يصفر هنزل عليه التوم يتحمر معاه، وهحط كمان عليهم معلقة فلفل أسود. تسبيكه زي بتاعت الطماطم زي ما قلت لكم هتبقى هي تتبيله بتاعت الفراخ قبل ما ندخلها الفرن. هنزل عليهم دلوقتي الطماطم اللي احنا ضربناها، وهسيبها تتسبك اربع خمس دقايق كده قبل ما انزلها على الفراخ. يعني نحط مع بعض البهارات. انا الصلصه بتاعتي تتسبك حلوه قوي، زعتر، نزل بقى كل بهاراتي، هسيب شويه منهم احطهم على وش البطاطا، والصلصه بتاعتي كده جاهزه. تعالوا بقى نشيلها من على النار. هجيب البايركس وهنزل على طول الفراخ فيها. هنزل عليها الصوص اللي احنا عملناه بتاع الطماطم، هزود في اخره البطاطا الحلوه اللي انا حمرتها او شويتها في الفرن زي ما تحبوا، وبقيه البهارات نديهم تقليبه كده، وهننزلها على وش البطاطا على وش الفراخ. بس مش دلوقتي، خليها دلوقتي هنا، هنسيبها لما الفراخ تقرب سوا. خليهم دول كده على جنب. هندخل الفراخ الفرن على درجة 180 تقريبا، هتقعد نص ساعة. هنطلعها نزودها خلطة البطاطا اللي عملتها معاكم دلوقتي، وندخلها ربع ساعة كمان تحمر وشها. تعالوا ندخل الصينية دي ونطلع التانية اللي أنا كنت عاملها لكم عشان وقت البرنامج. طبعا التانية دي أنا زودت عليها أوريدي البطاطا في النص زي ما قلت لكم، وبعدين سبتها تحمر وشها مع البطاطا مع الفراخ.